الله وبه نستعين. النهارده هنتكلم عن حاجة تثير الأرق والتوتر. الأرق ما بتعرفش تنام، التوتر إن أنت بقى تبقى نيرف عالي ومش طايق اللي حواليك. طب إيه؟ لو أنت مهتم بالكورة هتبقى إيه أكتر حاجة بتزعجك؟ الظلم. الظلم إنك تتظلم، تحس إنك مظلوم، لأن دي كمان كمشجع وبالك كلاعب نفس الشيء. انت برضه لو في حياتك حاسس انك مظلوم متبقاش طايق روحك وبتتوتر. اهو ده في بقى واحد في مصر دلوقتي او في الكرة المصرية معتمد انه يكره الناس في حياتهم ويخليهم متوترين بالظلم اللي بيعمله، كمية ظلم رهيب. هو ماشي بمبدأ المساواة في الظلم عدل. دي ممكن تتقبل لو بتدير إدارة نادي، إدارة مؤسسة، إنك تظلم الناس كلها ظلم واحد فيبقى عادل، باعتبارك بتظلمهم نفس الظلم يعني. لكن في الكورة مفيش حاجة اسمها الكلام ده. في حاجة اسمها إن الحق حق، وإن كل واحد ياخد حقه بما يرضي الله وبالضمير. لكن اللي بيعمله الكابتن جمال الغندور بصراحة لا يرضي ضمير أحد، أي حد، حتى ولو مستفيد من هذه الأخطاء. كابتن جمال الغندور يخطئ أخطاء رهيبة الموسم ده منذ مجيئه، وهو ما بيتكلمش كتير في الإعلام، وبعدين نيرفو عالي. يعني مثلا عمل مداخلات على تويتر بينه وبين أحمد الطيب. ممكن يكون أحمد الطيب قال كلمتين مش كويسين بالنسبة لك، مش عاجبينك، يعني فيهم انتقاد، فيهم هجوم، هو ما اشتبكش، لكن تدخل ترد عليه. هنا بقى بتقول ان الكابتن جمال الغندور بقى تحت ضغط وتوتر. ليه؟ لانه عنده حاجه غريبه جدا. الكابتن جمال منذ مجيئه في اللجنه وهو منفردا بيها، انفرد باللجنه. ماشي، في ناس بتقول دي استراتيجيه شغل وطريقه شغل، ولكل شيخ طريقه، والحاجات اللطيفه اللي هو الناس تقعد تقولها وتحكيها بالامثال. لكن اتعلمنا برضو ان لما تيجي تدخل مكان وتديره، المجموعه القديمه مهم في تواجدها لانها عارفه القواعد والاسس. طيب ما هو جمال غندور قليل؟ ده قديم قوي، ده لعب في كاس العالم. صحيح كان عنده مشاكل في كاس العالم كحكم، واسبانيا زعلانه منه يمكن لغايه دلوقتي، يمكن منعه من الدخول، الله اعلم، الله اعلم يعني. المهم، فاطار انه اسم كبير واسم مش قليل، وكان قبل كده رئيس لجنة حكام وعمل شغل معقول ساعتها، مش رائع بصراحة. طبعا أنا بالنسبة لي أعظم واحد مسك لجنة الحكام الجميل الراقي الله يرحمه محمد حسام الدين. فمحدش فيهم وصل لأدائه ولا طريقته ولا استخراجه للحكام وإظهاره الحكام جدد وإزاي يوديهم إيه ويعلمهم إيه أيا كان. كان برضه مدير بنك، مدير البنوك، حاجة برضه كده عاقل قوي، ويدير ملايين الملايين من الأموال، فبيعرف يدير بقى الحاجات دي. الكابتن جمال غندور احترافي جدا، مهتم جدا بحياة الاحترافية في التحكيم. عشان كده بياخد راتب من اتحاد الكرة المصري او اللجنه الخماسيه اللي جابته، وده هنتكلم فيها بعد شويه. اللجنه الخماسيه اللي جابته دي جابته رئيس لجنه الحكام واطلقت يديه، على راي ام كلثوم، واطلقت يديه كده في انه يعمل اللي هو عايزه في اللجنه. فيروح يمشي يتاخر عزب حجاج دكتور التربيه الرياضيه، ويتاخر وجيه احمد اللي هو حكم الرايد راح برضه كاس العالم، تاخرهم كده على الجنب اللي كانوا بيديروا الموضوع، وجاب مجموعه شباب منهم قرايب منهم اصدقاء، ويدي كل واحد بقى 15,000 جنيه كده في الطريق يعني من الاتحاد. ما الاتحاد سايب كابتن عمرو الجنايني والكابتن محمد فضل واحمد عبد الله وجمال محمد علي والاخت سحر عايشين في حته تانية، في وهم كده كبير، ما اعرفش بقى الوهم ده هيخلص امتى. لكن في اطار انه كمان بياخد راتب، واطار انه جايب ناس ما بتعرفش تعمل حاجه ولسه بتتعلم، واطفال عشان تدير اللجنه، فانتوا شايفين الاداء العظيم للتحكيم. ده فساد، ده فساد ان اللجنه الخماسيه تسمح بده، انها تجيب، خلي بالك، مش فساد ان هو بيدي فلوس ما تستحقش، لا لا، فساد انك تجيب ناس ما عندهاش خبرات
وتخليها تبقى موجوده في مكان زي ده، يبقى ده فساد من اللجنه الخماسيه ومحمد فضل وعمرو الجنايني، اشهر اتنين، ولازم الاثنين يشوفوا حل. مع هذا الرجل اللي عامل ايه بقى الكابتن جمال الغندور؟ عامل حاجه لطيفه جدا في اطار انه رئيس اللجنه. الحكام في مصر المفروض يعني اهم حاجه موجوده، وعنده حكام ومشاكل وحقوق ومستحقات وبتاع، ويعيش حياتك من الحاجات اللي بتقعد تتقال على التحكيم. في خضم هذا الامر يتعاقد مع الرياضيه السعوديه عشان يبقى ايه؟ عشان يبقى محلل لحكام الدوري السعودي، راح ياخد خبرات بالرؤيه، يمكن راح يتفرج على الحكام عشان ينقل خبراته في الفرجه للحكام المصريين. ومع ذلك بياخد راتب هناك وبياخد راتب هنا ومش فاضي. مش فاضي يا فضل. انا بتكلم فضل لانه يعني اعي تماما مدى حرصه على انه ينجح. فمحمد فضل لو ساكت عن اللي بيحصل ده شيطان الاخرس، واللجنه الخماسيه شيطان اخرس. متى تتوقف اللجنه الخماسيه على ان تكون شيطان اخرس مع جمال الغندور؟ طبعا انا ما بقولش حاجه مش موجوده ومش حقيقه. كابتن جمال الغندور رئيس لجنه الحكام بياخد مرتب، ادي واحد. كابتن جمال الغندور تاخر عزب حجاج ووجيه احمد، تاخيرهم على الجنب كده بياخدوا مرتب برضه حوالي 12000 جنيه، وجاب مجموعه شباب ستة او سبعة بياخدوا 15000. يعني خلي بالك الخبرات بتاخد 12 ودول بياخدوا 15. لا واللجنه موافقه، ماشي خلاص. عشان موافقتكم دي في بدايه الموسم حصل اللي بيحصل ده. اخطاء تحكيميه، سيبك من الاهلي والزمالك واخطائهم في مباريات الاهلي والزمالك سواء للزمالك او للاهلي، يعني عشان بس محدش يدعي ادعاء عليا. الزمالك بيجي له اخطاء صح لصالحه زي ما الاهلي بيجي له اخطاء لصالحه بنسبه كبيره، وفي اوقات تانية بتبقى فيه التأثير بقى في اللحظة المهمة الزمالك بيتضر فيها، لكن مش مشكلة كده. لكن أكتر الأندية مش معقول، الأندية تعاني الموسم ده، اتحاد، إسماعيلي، مصري، كل اف سي، الجولة، كل الفرق تعاني من الأداء التحكيم الضعيف فنيا، اللي عندهم مشاكل كبيرة جدا. والكابتن جمال غندور ودن من طين ودن من عجين، ودن من طين ومش فارقة، ودن من عجين وقاعد في السعودية. ربنا يزيد ويبارك ويقعد ويشتغل ويكبر ويرفع اسم مصر في مجال التحليل التحكيمي. لكن هنا طيب شغلانتك هنا ايه؟ برورم تعمل مداخلات على الفيس او على تويتر بترد على الناس؟ عيب. عيب انه يبقى رئيس لجنة الحكام المصرية بيعمل كده. وعيب اكتر على اللي اختاره. عيب اكتر على اللي اختاروا دي اللجنة الخماسية، كابتن عمرو الجنايني والكابتن محمد فضل والكابتن جلال محمد علي وصحراء عبد الحق واحمد عبد الله. خلاص اطارهم بينتهي، يعني مع نهايه الموسم شهر او حاجه، بعد نهايه الموسم في شهر 5، في شهر 7 او 8، شهرين، هيكون ايه؟ هيكون ايه يا فندم؟ الانتخابات الجديده، وهيجي لنا الراجل اللي انا بحبه الكابتن هاني ابو ريده، ايا كان بقى مين اللي جاي. لكن الفكره جايه دلوقتي في ظرف صعب. ازاي تسمح يا كابتن عمرو ويا كابتن فضل بان رئيس لجنه حكامك في الظرف اللي انت ماشي فيه ومشاكل دي كلها يبقى قاعد في السعوديه، او بيروح على الاقل يومين ثلاثه في الاسبوع في السعوديه يتفرج على ويحلل وياخد مرتب منهم وياخد مرتب منك؟ فين التفرغ؟ انا عارف طبعا واعي انه اعضاء اللجنه الخماسيه كلهم بياخدوا مرتبات من الفيفا، مفيش مشكله، ممكن يكونوا بيسربوها، يعني ياخدوها ويوزعوها، الله اعلم، بس بياخدوا. فطبيعي انه مش هيقول للناس انت بتاخد ولا ما بتاخدش، لكن طبيعي جدا يقول له حضرتك رئيس لجنه التحكيم ما تروحش تحكم. انا ما بقولكش انت شغال في بنك مدير بنك فما ينفعش تسيب البنك، لا عادي موجود في اطار القاهره، لكن برضو العقل بيقول انه ما ينفعش يعمل كده. ثم في فوضى رهيبه في اداء الحكام وسلوك الحكام واخطاء الحكام، ومحدش بيراجع ولا حد بيعمل وهكذا. يبقى جمال الغندور اللي مسيطر احمله المسؤوليه لانه هو المسيطر، مفيش حد ياخد قرار. حتى بيكلموه في السعوديه ويبعتوا له واتس ويقولوا له مش عارف ايه وبيجاوب ويقرر وهو مش موجود في مصر. على اعتبار طبعا ان الاستاذ عمرو الجنايني يدير اتحاد الكره الاحترافي، سايب كل واحد يعمل شغله. يا راجل
طب وانت بتعمل ايه؟ طيب شغلك ايه يا كابتن عمرو ويا كابتن فضل ويا كابتن احمد ويا كابتن جمال ويا كابتن سحر؟ اللي احنا شايفينه ده بالظبط بيفكرني بالشيطان الاخرس الذي يسكت عن الحق. لجنه خماسيه عباره عن شيطان اخرس تخرس عن الحق ضد جمال الغندور واخطائه، وانه السبب في كل المشاكل اللي موجوده دلوقتي في التحكيم. وبعيدا عن ماتشات الاهلي والزمالك، كل الماتشات التانية فيها مشاكل فيها مشاكل، وجمال الغندور مطريها ومطيرها. وهيرد، ممكن يرد عليا زي ما رد احمد الطيب، لكن لا اذكى منه، مش هرد خالص عليه حتى لو رد، لانه ما ينفعش يتداخل. لان دي بقى مشكله اتحاد الكوره او اللجنه الخماسيه، مش عارفين تديروا حتى الموظفين اللي بتديهم فلوس وبتديهم مرتبات، مش عارفين تديروهم. هتديروا بتاع الكوره؟ ربنا يكون في العون، الموسم ده يعدي على خير. وفي اخر الفيديو فضلا لا امرا طبعا اتمنى منكم الاشتراك واللايك المتين زي ما بيقولوا. صباح الفل، اشوفكم على خير.